السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، ومرحبا بكم في هذا الخبر الجديد. أولا ندعوكم الضغط على زر المشاركة ليصل إليكم كل جديد، والإعجاب إن أعجبكم الفيديو. بيتاس: وهبي سيعلن موقفه من مباراة المحاماة. قال مصطفى بيتاس الوزير المنتدب لدى رئيس الحكومة المكلف بالعلاقات مع البرلمان الناطق الرسمي باسم الحكومة إن عبد اللطيف وهبي وزير العدل لديه موقف واضح بشأن مباراة المحاماة سيعلن عنه خلال الساعات المقبلة. وأضاف بيتاس خلال ندوة صحفية عقب انعقاد المجلس الحكومي يوم الخميس: لقد تحدثت مع وزير العدل حول هذا الموضوع وأخبرني بأن له موقفا واضحا سيشرحه في الساعات المقبلة. وكانت نتائج الامتحان المحاماة قد أثارت انتقادات واسعة في وسائل التواصل الاجتماعي وصلت حد التشكيك في النتائج المباراة. من جهته أكد عبد اللطيف وهبي وزير العدل أن المرشحين الذين لم يحالفهم الحظ بالنجاح في الامتحان الأهلية لمزاولة مهنة المحاماة من حقهم الاطلاع على النتائج، مشيرا إلى أن وزارته تلقت طلبات في الموضوع بما فيها طلبات من طرف بعض الآباء بدلا من المترشحين. وأوضح وزير العدل الذي كان يتحدث الثلاثاء الماضي على قناة الأولى في برنامج نقطة إلى السطر أنه كان يتوقع النقاش الدائر حاليا حول امتحان الآلية لمزاولة مهنة المحاماة، قائلا: تقدم للمباراة حوالي 76 ألف ونجح من بينهم 2000 شخص. من الطبيعي أن ننتظر هذا النقاش. وإلى اللقاء في موضوع